كانت الساعة تقترب من منتصف الليل، والهواء مشبع برائحة المطر الأولى في المدينة. في أحد المقاهي الفاخرة جلس مجموعة من الشبان يضحكون بصوت عال، يتبادلون القصص والمغامرات. بينهم كان كريم، شاب وسيم ناجح، لكنه متهور، يحب التحديات أكثر من الحب ذاته. أحد أصدقائه قال ضاحكا: كريم، أنت جربت كل شيء، هل تجرؤ تتزوج وحدة بس علشان تحدي؟ ضحك كريم وقال: ومن تكون؟ فأشار صديقه نحو فتاة كانت تعمل نادلة في المقهى نفسه، بسيطة خجولة لا تملك شيئا يلفت النظر، اسمها ندى. رد كريم بالثقة: أعطوني شهر وأخليها توافق ونتزوج، بس بشرط لو صار كل واحد فيكم يدفع لي 10,000. صفق الأصدقاء وضحكوا، ولم يعلم أحد أن هذا التحدي سيدمر أكثر من مجرد كبرياء. بدأ كريم يتقرب من ندى. لم تكن سهلة، لكنها كانت صادقة نقية. أعجبت به، لكنها لم تثق به بسهولة. استخدم كل ما يملكه من أساليب الإقناع، حتى صدق هو نفسه كذبته. وبعد أسابيع وافقت على الزواج. تزوجا فعلا، حفلة بسيطة لا ضجيج. كان يبدو كأي زواج عادي، حتى ليلة مرت فيها ندى على محادثاته القديمة. وجدت الرسائل، التحدي، الرهانات والسخرية من قلبها. اختفت في اليوم التالي. كريم ظنها غاضبة فقط، حاول الاتصال بها، لم ترد. عاد إلى منزل والدها، لكنها لم تكن هناك. أصدقاؤه ظنوا أن الأمر مضحك، لكن كريم لم يكن يضحك. لأول مرة يشعر أن قلبه ليس كما كان. لم تكن ندى مجرد تحدي، كانت هي الحقيقة الوحيدة في عالمه المزيف. مرت شهور. كريم تغير، ترك عمله، سافر، بدأ يبحث عنها في كل مكان. لم يجدها. وفي إحدى المدن الساحلية البعيدة دخل مستشفى خاص ليسأل عن تطوع للأعمال الخيرية، وهناك وجدها. كانت ترتدي زي الممرضات، تبتسم لطفل صغير فقد ساقه. اقترب منها، بكى أمامها دون أن يتكلم. لم تصرخ، لم تهرب، فقط نظرت إليه وقالت: هل انتهى التحدي؟ رد وهو يرتجف: لا، بدأ الحب الآن. صمتت، ثم قالت: لو كنت صادقا لن تحاول إعادتنا، بل ستثبت لي من جديد أنني شخص يستحق أن يختار، لا أن يربح. ومنذ تلك اللحظة بدأ كريم من الصفر. عمل كمتطوع، تعلم التواضع. بعد عامين عاد إليها، لا بوردة بل بوعد. وفي وسط حفل صغير للمستشفى ركع أمامها وقال أمام الجميع: هذه المرة لا أحد يتحدى، هذا قلبي، إن قبلتيه صار بيدك للأبد. ضحكت ندى لأول مرة منذ سنوات وقالت: الماضي لا ينسى، لكنه لا يعيد نفسه إن غيرنا أنفسنا. تزوجا مجددا، هذه المرة بلا أكاذيب، بلا رهانات، فقط حب حقيقي بدأ من لحظة صدق. ابتسم كريم وهو يراها تضحك، تلك الضحكة التي اشتاق إليها منذ اللحظة التي اختفت فيها من حياته. جلس بجوارها على أحد مقاعد الحديقة الخلفية للمستشفى، والنسيم يمر بهدوء كأنه يبارك هذه اللحظة. قال بصوت متهدج: تعلمين، كنت أظن أني أفهم الحياة، أني أستطيع السيطرة على كل شيء، حتى مشاعر الناس. لكنك قلبت كل شيء. لم أكن أبحث عن الحب، لكنه وجدني في عينيك. أجابت ندى بنبرة أكثر نضجا من قبل: كريم، الحياة ما كانت عادلة معي ولا معك، لكننا لسنا مجبرين كرر أخطائنا. أنا سامحتك من زمان، لكني كنت محتاجة أشوف إنك سامحت نفسك أيضا. صمت طويل تلاه صوت المطر خفيفا، كأن السماء قررت أن تطهر ما بقي من وجع في صدريهما. عادا معا، ليس كزوجين فقط، بل كشريكين في العمل الإنساني الذي جمعهما من جديد.
أسسا جمعية لدعم النساء المعنفات والمهمشات وجمعا تبرعات لتعليم الأطفال. تحولت قصتهما من حكاية تحدي إلى مصدر إلهام تروى في الندوات وتكتب في المجلات. لم يعد كريم ذلك الشاب المتبجع، صار رمزاً للرجل الذي تغير، وندى أصبحت وجهاً للأمل لمن ظن أن قلبه لا يشفى. مرت سنوات، رزقا بطفلة أسمياها حياة، وسألها يوماً: لماذا اخترت هذا الاسم؟ فقالت: لأنها جاءت بعد أن فهمنا كيف نعيشها حقاً. وفي مقابلة تلفزيونية سئل كريم: لو عاد بك الزمن هل كنت تقبل التحدي؟ فأجاب دون تردد: لا، لكني شاكر له لأنه قادني إليها. مرت السنوات، وبالرغم من تقلبات الحياة كانت ندى وكريم كلما تعثرا عادا للنقطة الأولى، تلك الليلة التي جلسا فيها في ساحة المستشفى وتكلما بصدق لأول مرة. لم تكن حياتهما خالية من المشاكل ولا علاقتهما مثالية كما في القصص، لكن الفرق هذه المرة أنهما اختارا أن يبقيا، لا لأنهما مجبران، بل لأنهما تعلما المعنى الحقيقي للاختيار. في أحد الأيام جلس كريم يروي قصته لعدد من طلاب الجامعة خلال ندوة عن القرارات الخاطئة التي غيرت مصائر. وقف هناك أنيقا وهادئا، لكنه بدا كمن يحمل في عينيه 1000 تجربة. قال: أسوأ قرار اتخذته في حياتي كان أسوأ تحد شاركت فيه. أن تتزوج امرأة فقط لترضي غرورك، أن تختار أن تؤذي قلب إنسان بدلا من أن تحميه. تلك كانت أنانيتي. لكن الحياة لا تحفو بسهولة إلا حين تندم حقا وتفعل شيئا لتصلح. سألته طالبة: هل تظن أن الناس يتغيرون حقا؟ ابتسم وقال: لا يتغيرون إلا إذا خسروا شيئا كانوا يظنون أنه مضمون. حينها فقط يبدأ التغيير. وفي نهاية الندوة اقتربت منه فتاة أخرى وسألته: هل ندمت أنك قابلتها يوما؟ فقال دون تردد: لا، ندمت الوحيد أني قابلتها بشخصية لا تليق بها، لكن الحمد لله أن الزمن منحني فرصة ثانية، لأن أنصاف الفرص لا تصنع قصصا خالدة. مرت أيام الزواج الأولى ثقيلة على يوسف. لم يكن الحب حاضرا، بل كان كل ما يربط بينه وبين ليلى هو صمت بارد وكلمات مجاملة فارغة. كان يخرج صباحا للعمل ويعود ليلا ليجدها في المطبخ أو غرفة النوم، ولكنها كانت دائما بعيدة رغم القرب. ورغم أن أصدقائه كانوا يضحكون في البداية، ظنا منهم أنه سيعلن فشل التحدي في غضون أسابيع، إلا أن شيئا غريبا بدأ يحدث. يوسف الذي لم يخطط للحب بدأ يلاحظ التفاصيل الصغيرة. كيف تضحك ليلى بخجل عندما تحكي قصة من طفولتها؟ كيف تضع كوب القهوة المفضل له على الطاولة دون أن يسأل؟ كيف تتذكر مواعيده وتشجعه بصمت في أيامه السيئة؟ بدأ يرى فيها شيئا لم يكن يراه. وفي لحظة عابرة وجد نفسه يشتري لها كتابا كانت تريده دون سبب. وفي ليلة ممطرة تأخر عن العمل، وعندما وصل وجدها تنتظره عند الباب قلقة وعيناها ممتلئتان بدموع لم تسقط. حينها فقط شعر أن قلبه الذي ظنه مغلقا بدأ ينبض من جديد. مرت الشهور وتحول التحدي إلى حياة، وما بدأ بلعبة أصبح واقعا لا يريد الهروب منه. أدرك يوسف أنه دون أن يشعر أحبها، ولكنه ظل صامتا خائفا من أن تخونه الكلمات. حتى جاءت تلك الليلة، كانت تجلس أمامه وعلى وجهها حزن عميق. قالت بهدوء: أنا عارفة أن الجوازة دي بدأت بلعبة، يمكن كنت بفكر أسيبك من أول أسبوع، بس كنت بقول لنفسي يمكن ألاقي فرصة، يمكن أتغير أو تتغير، بس اللي تعبني إنك ما قلت ليش مرة إنك عايزني فعلا. وساد صمت مؤلم، ثم نظر إليها وقلبه يختنق بندم ثقيل وقال: أنا ما كنت أعرف أمتى ده حصل، بس دلوقتي متأكد
إني مش عايز أكمل يوم واحد من غيرك. وبكت، ليس حزناً، بل لأنها أخيراً شعرت أنها اختيرت، لا كجزء من تحد بل كحب حقيقي. مرت السنوات وأنجبا طفلين، وفي كل مناسبة كان يوسف يحكي القصة نفسها. كنت غبي، بدأت كل شيء بتحدي، بس ربنا اداني أعظم هدية كنت أجهل إنها قدامي طول الوقت. واليوم كلما سئل عن السر كان يبتسم ويقول: أكبر دروس الحياة تبدأ أحيانا من أغبى قراراتنا. مرت السنوات لكن يوسف لم ينس أبدا تلك الليلة التي اعترف فيها أخيرا بما كان يكابر فيه لشهور. ليلى لم تكن مجرد زوجة فرضتها لعبة صبيانية بين أصدقاء متهورين، كانت المرأة التي غيرت كل شيء. ولكن الحب وحده لا يكفي، فقد جاءت التحديات من كل اتجاه، وكأن القدر قرر اختبار صدقهما معا. في السنة الثانية من زواجهما خسر يوسف عمله فجأة بعد أزمة مالية ضربت الشركة التي يعمل بها. كان يجلس بالساعات أمام شاشة الحاسوب يرسل السيرة الذاتية إلى عشرات الشركات ولا يرد أحد. بدأ القلق ينهش قلبه والخوف يزحف إلى بيته، ولكنه لم يسمع من ليلى أي لوم، فقط دعم. كانت توقظه في الصباح وتقول: اللي يشوفك يعرف إنك راجع أقوى، شد حيلك. وفي لحظة يأس بينما كان يوسف يفكر في السفر خارج البلاد وترك كل شيء وراءه، وجد على مكتبه ورقة صغيرة خطها بخط يدها: أنا مش اتجوزتك علشان وظيفة، أنا اتجوزتك علشان إنسانيتك. وكانت تلك هي المرة الثانية التي تنقذه فيها. ولكن القدر لم يكتفي باختبار واحد. في السنة الرابعة اكتشف الأطباء أن ليلى لا تستطيع الحمل. صدمة نزلت عليه كالصاعقة. كان يحلم بأن يصبح أباً، وكانت هي أكثر من يتمنى طفلاً يجمع حبهما. جلس معها في عيادة الطبيب وهي تبكي وتقول بصوت مكسور: أنا آسفة، لو عايز تنهي كل ده مش حزعل. أمسك يدها وقال: احنا ما ابتدينا القصة دي علشان نكملها بنهاية تقليدية، ابتديناها بشكل محدش توقعه، ولسه هنكملها بنفس الجنون اللي بدأنا بيه. وبالفعل قرر التبني، وبعد عام دخل بيتهما طفل صغير يتيم من دار الأيتام بعيون حزينة وخوف من العالم. لكن يوسف عرف كيف يحتويه، وليلى كانت الأم التي لم تلد. أسماه آدم، وكان آدم هو الجسر بين الألم والأمل. كبر الطفل في بيت لا يسأل عن الماضي بل يصنع الحاضر. كان يوسف يخبره كل ليلة قبل النوم: يا آدم، أنا تعلمت إن الحياة ممكن تبدأ من لعبة أو من غلط أو من تحدي، بس أهم حاجة تختار تبقى إنسان في الآخر. وفي عيد زواجهم العاشر وقف يوسف أمام المرآة يجهز نفسه لحفل صغير أعده لليلى، ونظر إلى انعكاسه وقال: ما كنت أستحق كل ده، بس يمكن عشان اعترفت بغلطي ربنا اداني فرصة وأنا مش هضيعها أبدا. وفي تلك الليلة وهو يرقص مع ليلى ببطء بينما الموسيقى تعزف من خلفهما، نظر في عينيها وقال: لو رجع بي الزمن كنت هختارك من غير أي تحدي، من غير أي تردد، ومن أول نظرة. ابتسمت ومسحت دمعة سقطت